Coucou les filles، كراكم ça va؟ وليت لكم فيديو اخر بما انه فصل الصيف والحمان والشمس، donc جبت لكم وغادي نهضر لكم على واقي، يعني واقي من الشمس ولا la crème écran total ولا la crème anti-solaire et cetera، كل واحد كيفاش عيطها. Bon، الاولى اللي نبداو بها والمشهوره كثيرا في الجزائر اللي هي هذه تاع فينوس. Voilà، تعرفوها فينوس 60، فيها هي يعني بالارقام، فيها 60 50 40 et cetera، كل واحدة على حساب la peau تاعها. Bon، هذه يعني بزاف ناس يشكروها، انا واحدة منهم استعملتها هذا شحال كي كنت في الجامعة، كي كنت نقرا بكري. المهم يعني استعملتها يعني efficace. البنات شوفوا هذه دير، مانيش عارفه شحال هي دير دروك، والله لا ça fait longtemps ما على باليش. كانت واحد الوقت دير 35000 40، دروك والله ما على باليش شحال راهي دير، بالك مازالها بالك طلعت. المهم البنات يعني هادي داروا عليها واحد العام en 2012، داروا عليها شغل des études en Algérie وفي les laboratoires، وصابوا باللي هي vraiment efficace، يعني خير ما تشري une autre marque غالية. كاين des marques غاليين وملاح، انا سييت بزاف des marques غادي نهضر لكم عليهم. انا اليوم اختاريت نهضر لكم على des marques اللي يكونوا رخاص وفي متناول كاع الفتيات اللي تقدروا يشروهم. Bon، هذه فينوس انا نقول لكم بلي استعملتها ومليحه، كنت نديرها في وجهي وفي يدي وفي كرعيه. ما تضحكوش، mais الشمس vraiment كانت تكحل يعني الواحد. Bon، برك كاينه حاجة انا مانيش نديرها، علاش؟ على خاطرش ولات تحرقني بزاف في عينيا. انا malgré ما نديرهاش عند في عينيا، ولكن انا عندي حساسية يعني منها. انا باليش انا بروحي عينيا يعني تحسوا من بزاف صوالح ماشي من غير هادي. المهم ولكن بنات الاخرين يعني صحاباتي، اختي عادي ما دير لهم والو normal. Donc انا ننصحكم بها البنات، هذه ننصحكم بها، رخيصة ومليحه. Donc voilà، بصح ولكن حاجة خصكم، parce que شحال من البنات ما يعرفوش، خصك ديريها يعني 3 سوايع، تعاودي تغسلي، يعني تغسلي مورا 3 سوايع وتعاودي تابليكيها. المهم على بالي بلي c'est impossible، surtout كي وحده تخرج يعني تروح بلاصة واحدة اخرى يعني ب transport، impossible غادي تعاود تغسل وتقلع كاع الميكاب تاعها. ولكن تقد كاينه كيفها وهي teinte، يعني فيها fond de teint و en même temps écran total. انا ما نكذبش عليكم، رايي الشخصي انا ما نبغيش نشري حاجة هي fond de teint écran total en même temps، يعني désolée non. Bon، نقدروا ديروها وديروا فوقها ال fond de teint عادي. Donc c'est bon، كملنا مع هادي فينوس. Voilà، deuxième اللي انا راني نستعملها حتى لدروك وبزاف شابه وعجبتني، هذه تاع هذه de chez L'Oréal Paris، تاع L'Oréal Paris، سموها solaire. البنات باش نفهمكم حاجة، راهي كاينه وحده تتباع يعني عند هادوك اللي حطوا طوابل برا et tout، même فاني في واحد الحوانيت تتباع 35000 40، ماشي هذه هي. Donc هادي c'est l'original، شوفوها غاية. المهم غادي نصورها لكم، نحط لكم الصورة تاعها في الانستغرام باش طيبوا، même في la page فيسبوك باش طيبوا يعني تدوها ولا بغيتو تشرو باش تعقلوا عليها. البنات خاصكم تشوفوا واحد يعني محل اللي يجيب سلعه من الخارج. Donc انا هذا اللي نجيب من عنده اللي نشري عليه، هو يجيب يعني سلعه كابا كيما نقول. Bon، شوفوا هنايا باش تشوفوا معايا مليح، شوفوا واش راه مكتوب باري، نشوفوا باري. Donc ها هي كتبتها كاع en français، يعني هذه ماشي المقلده، هذه l'original. يعني راكم تشوفوا هنا كاتبين active anti-rides solaire، يعني هي même مضادة للتجاعيد، visage décolleté et mains. شوفوا même anti-rides و anti-taches، راكم تشوفوا يعني هذه بزاف شابه. Donc هذه شريتها 60000، يعني ماشي غالية البنات، 60000، 60000 ماشي غالية. بغيت نقول لكم حاجة، يعني اللي ما طيقش، يعني اللي ما تصبش هذه تشري هذه عادي، ولكن انا قلت لكم بحكم هذه ولا تحرقني بزاف حدا عينيا وليت ندير هذه. Donc ماذا بيا ان شاء الله تيستوها وتشوفوا. راني نحاول maximum نجيب لكم des produits يعني ملاح efficaces ورخاص على حساب جيبكم. Donc ان شاء الله ماذا بيا نكون يعني ماذا بيا يكونوا les فيديوهات تاوعي مفيدين لي. Donc voilà، هذا هو الفيديو تاعنا pour اليوم. Les marques الكبار كاع بزاف les youtubeurs راهم هادرين عليهم، donc نقد ما نهضرش عليهم. درت لكم على هادو deux، ما على باليش الا كاين اللي هضروا عليهم ولا لا. المهم انا درت لكم يعني من التجربة تاعي، هادو انا درتهم ودرت من قبل Uriage، هذيك Avène، تاني la troisième يا ربي، يعني المهم بزاف اللي استعملتهم. ولكن انا دروك pour le moment نستعمل هادي. شوفوا شحال شابه. Bon ان شاء الله تعجبكم، وردوا لي في التعليقات الا كاش وحده عندها اي معلومات على يعني anti-solaire واحد اخر. Et oui، donc البنات، ما بقى لي نقول لكم مع السلامه، ونتمنى ان شاء الله يكون الفيديو مفيد لكم. ولا كاش حاجة ولا كاش اقتراحات تقدروا تخلوها لي في التعليقات، وكونوا ايجابيين s'il vous plaît، be positive، ماذا بكم soyez positives. Donc allez، au revoir، bye bye.